عليه، وش قاعد تسوي؟ يما ايش قاعد تشوفين؟ شو اسوي؟ قاعد اسبح مثلا؟ قاعد هاي الليفه، قاعد اسبح؟ قاعد اقرا يعني، ايش قاعد اسوي؟ قاعد اقرا لي واضح، شوفي؟ الله. جاي يا يما، شو وقت امتحاناتكم انتم؟ ايش قد بعد لها؟ يوم 15 يما، امتحاننا يوم 15، يعني بعد 3 ايام. اللي اريده من يمك هسه تدعي لي، خوش؟ تدعي لي، اريدك تدعي لي، لان يقولون الجنة تحت اقدام الامهات، ويجاب هاي على هاي ما ادري، بس المهم تدعي لي. تدعي لك؟ مو تدلل. دعاء دعاء قوي يصير. هاي يما شوف، حتى ولا يدورين فلوس، يعني هذا الدعاء ماما، هذا الدعاء، حتى بالدعاء فلوس؟ والله شنو الدعاء؟ يلا شلون ولا داير عندك؟ والله خلينا نشوفه. يما بكيفك انت. عندي انا 3 دعاءات، دعاء ب10,000 يكلفك، هذا ابو 50 اذا تريد تنجح، وعندي دعاء هذا ابو 70، 71، 72 هم مرات يوصل، هذا سعره 20. والدعاء ابو 90 وفوق لا هذا يختلف، لان ابني احسب لك اياه ب40. يلا هاي بعد تدلل شو تريد؟ لان ابني احسب لك اياه السعر، ترى انا غيرك ما احسب السعر، هذا الدعاء مو شوي. زين مو هسه بالاقساط؟ اي بالاقساط يعني، ابني كان ترى. امرنا لله. يما هاي 40. بس والله اذا ما طلع مفعول الدعاء اروح اقرا احسن لي، لان يمك بس سوالف حتى ما اقرا، حتى لو 40 هم انجح على هاي السوالف قاعد تسولف. يما وين راح هذا عليوي؟ راح يجيب النتيجة وما جاي. عليوي بشر. شو بشر؟ مكشر والله. شوف 5، هاي 1 2 3 4 5، ضعيف ضعيف ضعيف. ليش هيك يما ليش؟ 45,000 اعطيتك، 40 هسه 45,000 يما. ليش؟ لو خليت انا اقرا والله بلا دعاء هم انجح، يجوز اضعف 3 هم ما يخالف، بس مو 5. جيبيني يلا، جيبي جيبي فلوسي يلا. راسب اتحيث ما اتيت. حمودي 45. أنا قلت اريد 40، هاو 45. ليش؟ ليش يما ليش؟